اهلا بحضراتكم مرة تانية. في الفيديو اللي فات احنا اتعرفنا مع بعض على اسباب رغبة اوروبا في الاستكشافات البحرية، وشفنا ازاي البرتغال كان لها السبق في ده، وشفنا برضو ازاي اسبانيا حاولت ان هي تنافس البرتغال في مجال الاستكشافات البحرية. النهاردة ان شاء الله هنكمل كلامنا علشان نتعرف على الصراع ما بين اسبانيا والبرتغال على سيادة بحار العالم. خليكم معانا. كريستوفر كولومبوس بيتحرك من الأراضي الأسبانية يوم 3 أغسطس سنة 1492 على رأس قافلة مكونة من 3 سفن. القافلة دي بتبحر في البداية في اتجاه جزر الكناري اللي كانت خاضعة للسيادة الأسبانية في الوقت ده، واللي كانت تعتبر مركز إمداد وتموين متقدم. دي آخر محطة معروفة للقوات الأسبانية، واللي منها المفترض أن الحملة دي هتكمل الإبحار في اتجاه الغرب. وبالفعل بعد توقف قصير في جزر الكناري الحملة بتستكمل الإبحار غربا، وعلى رأسها كريستوفر كولومبوس. بعد شهرين تقريبا من الإبحار الحملة دي بتوصل أخيرا للأرض. يوم 12 أكتوبر سنة 1492 كريستوفر كولومبوس والحملة بتاعته بيصلوا أخيرا إلى جزيرة من جزر الكاريبي. كولومبوس أول ما بينزل في الجزيرة دي بيلاحظ إن بشرة أغلب السكان سمراء، وده بيديله انطباع ان هو خلاص بالفعل وصل للهند. اي منطقة في الهند مش عارفين، بكل تأكيد ده مش البر الرئيسي لشبه القارة الهندية، وانما على الاغلب مجموعة من الجزر التابعة للهند. اللي بيرسخ الاعتقاد ده عند كولومبوس بيكون نظريته الخاصة بانه الدوران حول الارض في اتجاه الغرب هيوصلنا للهند، وبيكون لون البشرة بتاعة السكان. خلاص احنا دورنا بالفعل حوالين الارض ووصلنا لمنطقة قريبة من شبه القارة الهندية. اي منطقة بالظبط هو مش عارف، لأنه في النهاية معلومات الأوروبيين عن الهند كانت محدودة جدا بسبب احتكار التجار العرب للتعامل معاهم، وعلشان كده هو ما كانش متخيل احنا فين بالظبط في الهند. بس مش مشكلة، المهم ان احنا وصلنا الأرض. وبمجرد وصوله كولومبوس بينزل من السفن بتاعته ومعاه رجاله علشان يعلن سيادة ملك اسبانيا او ملكة قشتالة على المناطق دي. خلاص احنا اخيرا وصلنا للمناطق اللي احنا كنا بنسعى للوصول اليها، ودلوقتي جاء الوقت اللي هيتطبق فيه الاتفاق بتاعي مع ملكة قشتالة. الارض دي هتكون تابعة للتاج القشتالي، وانا هكون نائب ملكة قشتالة على الاراضي دي، وهيكون لي 10% من ارباح اي تجارة معاها. ولكن ارباح تجارة ايه؟ كولومبوس هنا بيبدأ يلاحظ انه السكان مش اغنياء قوي. يعني احنا نسمع عن الهند دي انها ممالك غنية وثرية وفيها ذهب وفيها توابل وبضائع كتير، ولكن مش ده الوضع اللي كولومبوس بيشوفه. لا، الحالة هنا مش بالشكل اللي هو كان متصوره. ولكن مش مشكلة، هنا كولومبوس بيبدأ يفترض ان احنا وصلنا لمجموعة من الجزر الفقيرة، لكن اكيد لما هنكمل استكشاف هنلاقي بقى المناطق الغنية اللي احنا بنسمع عنها دي. وعلشان كده بعد توقف قصير من أجل الإمداد والتموين بيبدأ يكمل تحركاته مرة تانية للمزيد من الاستكشافات. ويوم 28 أكتوبر سنة 1492 بيوصل لجزيرة كوبا، وهنا بيبدأ يلاحظ أنه الوضع أفضل شوية. جزيرة أكبر، واضح أن السكان بتوعها في حالة اقتصادية أفضل، يعني كده بدأنا نلاقي بداية الطريق للمناطق الغنية اللي احنا بنسمع عنها. كولومبوس بيكمل استكشافات في المنطقة لحد ما بيوصل لجزيرة قريبة جدا يوم 5 ديسمبر. الجزيرة دي اللي هي هتسمى بجزيرة هيسبانيولا. أول كولومبوس ما بينزل على الجزيرة دي بيشوف إن هي موضع مناسب لإقامة مستعمرة، وبيعلن بالفعل تكوين مستعمرة اسمها لا نافيداد. المستعمرة دي بتكون أول مستعمرة تابعة للأوروبيين في العالم الجديد. عموما في المرحلة دي كولومبوس بتجنح واحدة من السفن بتوعه اسمها سانتا ماريا. سانتا ماريا كانت أكبر واحدة في السفن بتاعة كريستوفر كولومبوس. بيحصل لها جنوح على الشاطئ، وكولومبوس بيلاقي إنه من المستحيل إصلاح السفينة دي، ما عندوش الأدوات ولا الوقت الكافي إن هو يصلحها، وعلشان كده بيقرر التخلي عن السفينة دي وتوزيع رجاله على السفينتين المتبقيين معاه. هنا كولومبوس بيقرر ان هو خلاص جاء الوقت المناسب اللي نرجع فيه لاسبانيا. احنا خلاص قدرنا نلاقي جزر في اتجاه الغرب، قدرنا نثبت انه بالفعل الطريق ده نقدر نلاقي فيه اكتشافات كتيرة جدا، وقدرنا كمان نكون اول مستعمرة تابعة لاسبانيا او تابعة لقشتالة في المنطقة دي. دي انجازات كويسة جدا في المرحلة دي، مش لازم نضيعها،
يعني دلوقتي في سفينه من السفن بتاعه كولومبوس خلاص جنحت واتدمرت، مش لازم نستنى لما السفينتين التانيين كمان يتعرضوا لمشاكل علشان نلاقي نفسنا مش قادرين نرجع مره تانيه لاوروبا ويبقى سر الاكتشافات بتاعتنا دي راح. وبالفعل في شهر يناير سنه 1493 بيتحرك كريستوفر كولومبوس بالسفينتين المتبقيين معاه علشان يرجع مره تانيه لاسبانيا. ولكن في الطريق السفن بتاعته بتتعرض لمجموعة من العواصف. العواصف دي بتجبر كولومبوس على ان هو يرجع بالسفن بتاعته الى السواحل البرتغالية بدلا من السواحل الاسبانية. بس مش مشكلة، المهم ان احنا وصلنا اوروبا، واول السفن دي ما بترسو بينزل منها كولومبوس وبيبدأ يحكي الحكاية بتاعته. يا جماعة انا طلعت صح، وطلع الطريق الى الغرب بيوصل للارض، واحنا اكتشفنا طريق جديد للهند. اي نعم احنا ما وصلناش الهند نفسها بس مش مشكلة، احنا وصلنا لمجموعة جزر فيها هنود، فاحنا كده خلاص على الطريق للهند. طبعا الاخبار اللي بيجي بيها كولومبوس بتكون اخبار ثورية وبتجذب اهتمام الناس كلهم، وعلى رأس الناس اللي بتجذب الاخبار دي اهتمامهم بيكون ملك البرتغال نفسه. تعالى حبيبي احكي لي بقى ايه موضوع الاكتشافات الجديدة بتاعتكم دي. فهنا كولومبوس بيبدأ يكلمه ان احنا ابحرنا في اتجاه الغرب ووصلنا لاراضي جديدة، والاراضي دي فيها هنود، واحنا خلاص على وشك ان احنا نلاقي الهند نفسها. فهنا ملك البرتغال بيقول له ايوه، بس كل الاكتشافات اللي انت بتقول عليها دي تمت في المحيط الاطلنطي، واحنا في اتفاق ما بين البرتغال وما بين اسبانيا اسمه اتفاق الكاسوفاس. الاتفاق ده بيدي للبرتغال الحق الحصري في اي اكتشافات تتم في المحيط. فكل الاكتشافات اللي انتوا بتعملوها ديت اكتشافات غير شرعية، وكل الأراضي اللي انتوا اكتشفتوها دي من حق البرتغال. هنا ملك البرتغال كان شايف انه بالرغم من انه كولومبوس ما اكتشفش حاجة ضخمة قوي، يعني راجل مش جاي يتكلم عن كنوز عملاقة ولا جاي يتكلم عن ممالك ضخمة مستنية اللي يغزوها، بس مين عارف ما يمكن الاكتشافات دي تكون مقدمة لحاجة أكبر بكتير. طبعا هنا كولومبوس بيقول له انه ده كلام ملوك انا ماليش دعوة بيه، انا راجل شغلتي ان انا اكتشف طريق الى الهند، اما المشاكل السياسيه دي انتوا تحلوها مع بعض انا ماليش دعوه. وبالفعل كولومبوس بياخد السفن بتاعته وبيتحرك بيها مره تانية في اتجاه الاراضي الاسبانيه، وبينجح بالفعل في وصول اسبانيا يوم 15 مارس سنه 1493. ومع وصوله بتنفجر الاخبار اللي هو جايبها دي كقنبله ضخمه في البلاط الاسباني. خلاص احنا بالفعل نجحنا في اكتشاف طريق الى الغرب. الطريق ده هيكون هو الحل السحري لأسبانيا، مش بس علشان تتفوق على البرتغال ولكن علشان تحطم سيطرة المسلمين على طرق التجارة. خلاص أسبانيا دلوقتي على أعتاب الثراء والقوة وإنها تبقى أقوى دولة في أوروبا، وعلشان كده بيتم إصدار الأوامر بتجهيز حملة أضخم بكتير من الحملة الأولى. لا 3 سفن إيه بقى؟ انتوا تجهزوا لنا 1500 رجل على متن 17 سفينة، احنا عايزين نكتشف أكبر قدر ممكن من الأراضي في أقل وقت. وبالفعل الأوامر بتصدر وبيتم تجهيز الحملة دي. تجهيز الحملة دي بياخد حوالي 6 شهور، وفي شهر سبتمبر سنة 1493 بتتحرك الحملة الجديدة بقيادة كريستوفر كولومبوس علشان تكمل استكشافات في نفس المناطق اللي هو وصل لها. الحملة الجديدة بتوصل جزيرة هسبانيولا في شهر نوفمبر سنة 1493، ومع وصول الحملة دي كولومبوس بيكتشف انه المستعمرة اللي هو انشأها قبل رحيله مستعمرة لا نافيداد تم تدميرها وحرقها بالكامل. كولومبوس بيكتشف انه اثناء غيابه ال 39 فرد اللي هو تركهم في المستعمرة دي اختلفوا مع بعض وحصلت خلافات ومعارك ما بينهم بسبب محاولة كل طرف منهم الحصول على اكبر عدد ممكن من نساء الجزيرة. بعد كده بيقوموا بحملة فاشلة للبحث عن الذهب في الجزيرة دي. الحملات دي بتنتهي بأن أهل الجزيرة بيقتلوهم كلهم. هنا كولومبوس بيقرر إنشاء مستعمرة جديدة، بيختار مكان مختلف وبيعمل مستعمرة جديدة بيسميها مستعمرة لا إيزابيلا. لا إيزابيلا بتكون متسمية تيمنا باسم ملكة قشتالة، الملكة إيزابيلا. المستعمرة الجديدة بيكون الهدف الأساسي من إنشائها هو تأسيس وجود أسباني دائم في المنطقة والبحث عن الذهب. ده عموما بيكون الهدفين الكبار من الحملة الجديدة. الهدف الأول هو تأسيس وجود أسباني دائم، والهدف الثاني هو البحث عن الذهب. الحملة دي عموما برضو بتستمر حوالي 3 سنين. طول ال3 سنين دول كولومبوس بيحاول ان هو يجد الذهب في المنطقة دي. اكيد في ذهب موجود بس احنا مش عارفين نوصل له بالظبط، بس اكيد في ذهب. ما دام بعض السكان دول لابسين حلي ولو قليلة جدا من الذهب، معنى كده ان في مصدر قريب للذهب. احنا عايزين نوصل للذهب ده وننقله لاسبانيا. ولكن مع فشل كولومبوس على مدار ال3 سنين دول في ان هو يجد اي ذهب بكميات كبيرة، بيقرر ان هو يلجأ للعبة الاسهل.
وهي استعباد أهل الجزيرة دول. عموما احنا هنتكلم في الفيديوهات الجاية عن سياسات الأسبان بالتفصيل في العالم الجديد، ولكن دلوقتي خلينا نرجع مرة تانية لأوروبا واللي كان بيحصل فيها. في المرحلة دي وخصوصا مع تجهيز أسبانيا للحملة الثانية اللي كانت مكونة من 17 سفينة، البرتغال بتبدأ تحس بالخطر. لا، هو ايه اللي اكتشافات اسبانيه يا جماعه؟ ايه اللي جزر جديده وايه اللي طريق للهند؟ احنا ما اتفقناش على كده. المفترض ان الاكتشافات البحريه دي بتاعتنا احنا متفقين على كده مع اسبانيا من ايام اتفاقيه الكاسوفاس. ايه اللي هيخلينا دلوقتي نقبل بانه اسبانيا تيجي تقتسم معانا الكعكه دي؟ او ربما ما تقتسمهاش، ربما لو اكتشفت طريق مباشر للهند تاخد الكعكه دي كلها. هنا ملك البرتغال بيقرر انه لا، احنا مش هنسيب اسبانيا تستولي على المناطق دي، وبيعلن ان هو هيجهز حملة ضخمة علشان تروح تستولي على المناطق اللي اسبانيا اكتشفتها. اللي هو شكرا يا جماعة لحد كده، كتر خيركم ان انتوا اكتشفتوا المناطق دي، بس ما تعملوهاش تاني، واللي انتوا اكتشفتوه ده احنا هنستولي عليه بموجب الاتفاقية الموقعة ما بيننا، اتفاقية الكاسوفاس. هنا بيتدخل البابا الكسندر السادس، بابا الفاتيكان. البابا الكسندر كان مولود اساسا في اراجون، وبالتالي يعتبر بشكل او باخر مواطن اسباني. بالاضافه لكده الراجل ما كانش مشهور قوي بالنزاهه، وعلشان كده البابا بيقرر ان هو يتدخل في النزاع ده وينحاز لصالح وطنه الاصلي، لصالح الجانب الاسباني. بابا هنا بيصدر بيان يعلن فيه ان المناطق المكتشفه على يد الاسبان هي من حق اسبانيا، ولكنه بيضع شرط للموضوع ده. الشرط ده هو التزام اسبانيا بنشر الكاثوليكيه في المناطق الجديده اللي هي هتكتشفها. طبعا هنا البابا بيكون حاطط البرتغال في موقف حرج. من ناحية سلطة البابا الروحية قوية جدا ومش من السهل تحديها، من الناحية التانية الراجل ببساطة بيقول للبرتغال انتوا عاملين الصراع ده على ايه؟ المفترض ان انتوا كلكم ملوك كاثوليك، والمفترض ان انتوا الالتزام الاساسي بتاعكم والهدف الاساسي من الاكتشافات والتوسعات دي هو نشر الكاثوليكية. طيب ما دام اسبانيا عايزة تساعد في نشر الكاثوليكية ليه نحاربها؟ لا، المناطق دي من حق اسبانيا ما دامت ستلتزم بنشر الكاثوليكيه. انما بقى صراع تجاري ومشاكل تجاريه، المفترض ان احنا نترفع عن الحاجات البسيطه دي ونركز على الهدف الاسمى وهو نشر الكاثوليكيه. طبعا هنا ملك البرتغال اللي ما كانش عاجبه الوضع ده بيقول لا، طيب نتفاهم، ما ينفعش نسيب الموضوع مفتوح كده بحيث انه اللي يكتشف منطقه الاول تبقى بتاعته ويكمل هناك، كده هيحصل تضارب اكيد في المصالح. خلينا نقعد مع بعض ونتفق على تنظيم للوضع ده. والاسبان بيوافقوا على فكرة الجلوس للتفاوض. طبعا الدولتين بيكونوا داخلين المفاوضات دي وكل دولة عندها هدف. الاسبان كان عندهم هدف وهو الاحتفاظ بالاكتشافات الجديدة بتاعتهم والحق في المزيد من الاكتشافات، بينما البرتغاليين بيكونوا داخلين بهدف الاحتفاظ بالاكتشافات القديمة بتاعتهم اللي هي السواحل الأفريقية والطريق الشرقي المحتمل إلى الهند، ومعاها جزء من الاكتشافات الجديدة بتاعة الأسبان. ما دام الأسبان لقوا حاجة في المنطقة دي احنا عايزين حتة. عموما الدولتين بيجلسوا مع بعض للتفاوض، وفي بداية المفاوضات دي الأسبان بيكون عندهم اقتراح كويس. الأسبان بيقولوا إنه أبعد نقطة اكتشفتها البرتغال في اتجاه الغرب هي جزر الرأس الأخضر، بينما الأسبان اكتشفوا نقطة جديدة اللي هي جزر الكاريبي. المفاوضين الأسبان هنا بيقولوا خلاص احنا نيجي ما بين جزر الرأس الأخضر وما بين جزر الكاريبي ونرسم خط في الوسط، وبكده كل ما هو شرق هذا الخط يكون تابع للبرتغال. البرتغال هتحتفظ بكل الاكتشافات القديمة بتاعتها على السواحل الأفريقية، وهنديلها كمان نص المسافة ما بين الجزر الرأس الأخضر وما بين جزر الكاريبي. نص المسافة دي هيكون من حق البرتغال إن هي تحصل على أي اكتشافات فيها، بينما من الخط ده وحتى جزر الكاريبي وما غربه هيكون من حق أسبانيا. أي حاجة نلاقيها في المناطق دي تبقى بتاعت أسبانيا والبرتغال ملهاش دعوة بيها. طبعا ده في حد ذاته كان يعتبر انتصار كبير للبرتغال، لأنه شرق الخط ده كان كل السواحل الأفريقية والطريق المحتمل إلى الهند، بينما غربه ما كانش فيه غير شوية جزر صغيرة اكتشفهم كولومبوس. وبالتالي أسبانيا هنا كانت بتشتري سمك في مية. يا عالم ممكن يلاقوا هناك حاجة ممكن ما يلاقوش، لكن البرتغال كان عندها اكتشافات وانتصار مضمون. ولكن بالرغم من كده الاقتراح ده ما بيكونش على هوى البرتغاليين، هم بيوافقوا عليه من حيث المبدأ ولكن مع بعض التعديلات. بيقولوا لهم طيب احنا موافقين على فكرة ان احنا نقسم البلد نصين، ولكن مش هيبقوا نصين قوي،
احنا هنزيح الخط ده في اتجاه الغرب شوية، هنزيحه شوية في اتجاه جزر الكاريبي، بحيث انه مع الخط الجديد ده البرتغال هتكون ضمنت انه الاسبان بعيدين تماما عن السواحل الافريقية. الجانب الشرقي بقى بتاعنا بشكل خالص ومفيش اي نزاع محتمل عليه من اسبانيا، ومن ناحية تانية يكونوا ضمنوا لنفسهم جزء اكبر من المنطقة الجديدة. ما احنا لو اكتشفنا هناك حاجة خلينا نحاول ناخد منها اكبر قدر ممكن. في النهاية الطرفين بيوافقوا على الترتيب ده، وبيتم توقيع اتفاق ما بين الدولتين اسمه اتفاق تورديسياس. الاتفاق ده بيتم توقيعه يوم 7 يونيو سنة 1494. طبعا الدولتين بيخرجوا من الاتفاق ده كل دولة منهم حاسة ان هي منتصرة، ولكن احساس الانتصار بيكون اكبر بكتير عند البرتغال. بالمناسبة الخط اللي بيتم رسمه في اتفاق تورديسياس بيمر بشرق قارة أمريكا الجنوبية. طبعا هم ما بيكونوش عارفين ده وقتها، ولكن فيما بعد لما بيتم توسيع نطاق الاكتشافات دي وبيتم اكتشاف قارة أمريكا الجنوبية بالكامل وبيكتشفوا ان الخط ده بيمر بشرق قارة أمريكا الجنوبية، ده بيكون السبب في انه البرازيل بتكون من نصيب البرتغال، بينما باقي قارة أمريكا الجنوبية بتكون من نصيب أسبانيا. هنا مع استقرار الوضع ما بين الدولتين دول وان كل دولة منهم بقت عارفة حدود النفوذ بتاعها، البرتغال بتقرر ان هي تواصل حملاتها لاستكشاف السواحل الافريقية واستكشاف طريق الى الهند. البرتغاليين بيقولوا احنا كنا وصلنا الى جنوب القارة الافريقية لرأس الرجاء الصالح، ده الوقت اللي نكمل فيه الحملات بتاعتنا علشان ندور حول القارة الافريقية ونستكشف الجانب الشرقي ليها، وبالتالي نقدر نوصل منها الى الهند. وبالفعل بيتم تجهيز حملة ضخمة سنة 1497. الحملة دي بتوصل إلى رأس الرجاء الصالح وبعد كده بتعبره وصولا إلى السواحل الشرقية لأفريقيا. السواحل دي اللي كانت مجهولة تماما بالنسبة للأوروبيين، واللي كان البرتغاليين لازم يستكشفوها علشان يقدروا يوصلوا منها إلى الهند. الحملة البرتغالية بتكون بقيادة فاسكو دي جاما. الحملة دي بتتحرك بامتداد السواحل الشرقية لأفريقيا لحد ما بتوصل لسواحل موزمبيق وسواحل كينيا. طبعا طوال الطريق بتاع الحملة دي جاما ما بيتورعش عن ان هو يتصرف كقرصان، اللي هو ايه ده، في سفن تجارية خلينا ننهبها ونجري. دي جاما بيستمر في التقدم في اتجاه الشمال لحد ما بيوصل بالقرب من منطقة بحر العرب، وهنا بيبدأ دي جاما والحملة بتاعته يشوفوا آثار للتجارة الهندية. الآثار دي بتثير شهيتهم بشدة، هو ده الهدف الأساسي اللي احنا جايين علشانه. احنا كده قربنا من الهند جدا وبقينا على مرمى حجر من الوصول للهدف الأساسي بتاعنا. هنا بيكون التفكير الأساسي هو محاولة الاتجاه إلى الشرق. احنا لو أبحرنا بالسفن دي إلى الشرق المفترض من الناحية النظرية ان احنا نوصل للهند، ولكن الموضوع ما كانش بالبساطة اللي يبدو عليها دي. بحر العرب كان معروف بالرياح الموسمية الشديدة جدا، وبالتالي كان صعب جدا ان فاسكو دي جاما والحملة بتاعته يقدروا يعبروه وصولا الى الهند بسهولة. بدون وجود خبير في الطرق الملاحية دي جاما كان واضح انه من الصعب جدا انه يوصل للهند، او على الاقل كان هياخد وقت طويل جدا جدا وكان هيغرق عدد ضخم من السفن بتاعته. طبعا هنا في روايات تاريخية شهيرة جدا عن استعانة فاسكو دي جاما بالبحار العربي الشهير جدا جدا ابن ماجد علشان يدلوا على الطريق للهند. من الناحية التاريخية الروايات دي تبدو غير دقيقة. على الأرجح ابن ماجد لم يلتقي بفاسكو دي جاما أبدا ولم يساعده في الوصول للهند، ولكن من شبه المؤكد ان فاسكو دي جاما استعان باحد البحارة العرب اللي عندهم خبرة في الابحار في المناطق دي علشان يدلوا على الطريق للهند. الموضوع كان ببساطة انه دي سفن غريبة وبتطلب مساعدة بحار عربي علشان تبحر في الطريق الى الهند. الراجل مش هيعرف ان دول جايين ينهبوا ولا جايين يحتلوا المناطق دي ولا ان هم جايين يتصرفوا كقراصنة. الموضوع بالنسبة له احنا سفن تجارية وعايزينك توصلنا للمكان ده، فببساطة الراجل وصلهم. وبالفعل فاسكو دي جاما بيوصل لسواحل الهند سنة 1498. طبعا الحملة ما بتقدرش تحقق نجاح تجاري كبير هناك بسبب ان هم ما فيش معاهم اي سلع لها قيمة كبيرة تخلي الهنود مهتمين بالتعامل التجاري معاهم، وفاسكو دي جاما بيلاقي نفسه هو والحملة بتاعته غير مرحب بهم في الهند. ولكن مش مشكلة، دول اصلا مش جايين يتاجروا. الفكرة كلها كانت انه البرتغال خلاص قدرت توصل للهند، اكتشفنا الطريق الى الهند، اللي باقي بعد كده مش مشكلة. فاسكو دي جاما بياخد الحملة بتاعته وبيبحر في اتجاه الغرب مرة تانية علشان يدور حول أفريقيا ويوصل منها إلى البرتغال، وهناك بيعلن للعالم إنه البرتغال كسبت السباق.
البرتغال سنة 1499 بتعلن إن هي اكتشفت طريق إلى الهند بدون المرور بأي دولة إسلامية، وده كان معناه انتهاء سيطرة المماليك على طرق التجارة العالمية. طبعا خطوة زي وصول البرتغاليين للهند بيكون خطوة لها صدى ضخم جدا، مش بس في البرتغال أو أوروبا ولكن كمان على الجانب الآخر. في الدولة المملوكية بتبدأ تدرك إن الخطوة دي مش في مصلحتها أبدا، لأن الخطوة دي بتهدد احتكارها للتجارة مع أوروبا. مش بس دولة المماليك، لكن في دول أوروبية كمان بتقف في صف المماليك. الدول دي اللي هي الدويلات التجارية الإيطالية، واللي كانت بتتاجر ما بين المماليك وما بين أوروبا، هم اللي كانوا بيحتكروا التجارة دي. وصول البرتغال إلى الهند بشكل مباشر كان معناه القضاء على تجارة الدويلات دي، وعلى رأس الدويلات دي كانت البندقية اللي تجارتها كانت هتتحطم لو نجح البرتغال في تأسيس خط تجاري ملاحي مباشر ما بين أوروبا وما بين الهند. بالإضافة لكده تصرفات البرتغاليين في المناطق دي كانت أقرب للقرصنة منها لتصرفات الخطوط الملاحية التجارية، لأنه ببساطة البرتغال ما كانش هدفها الوحيد هو إنشاء خط تجاري مع الهند، لا، كان عندها هدف تاني وهو تحطيم الخط التجاري القائم أصلا بين الهند وبين الدولة المملوكية. لأنه في النهاية لو استمرت التجارة المملوكية تعبر بحر العرب بأمان يبقى مفيش مبرر يخلي الهنود يتاجروا مع البرتغاليين. لكن اللي البرتغال كانت بتحاول تعمله إن هي تهدد أمن التجارة ما بين الدولة المملوكية وما بين الهند، علشان هنا ما يكونش فيه إلا طريق واحد ما بين أوروبا وما بين الهند للتجارة. الطريق ده اللي بيمر عبر البرتغال. هنا بيكون واضح إن المصالح المتضاربة ما بين المماليك ومعاهم البندقية على جانب وما بين البرتغال على الجانب الآخر ستقودهم في النهاية إلى الحرب. سنة 1505 ملك البرتغال بيقرر إرسال بعثة ضخمة جدا أو حملة ضخمة إلى الهند. على رأس الحملة دي واحد اسمه فرانشيسكو دي ألميدا. بيقول للراجل ده أنت هتبقى النائب بتاعي في منطقة الهند، وهيكون الهدف الأساسي من الحملة بتاعتك هو إنشاء كم قلعة. القلاع دي تكون قاعدة لوجود برتغالي دائم في الهند. احنا مش هنروح نشحت من الهنود او نطلب منهم بأدب ان هم يدولنا البضائع بتاعتهم، لا، احنا هننشئ لنفسنا حاميات برتغالية قوية تحتل جزء من الأراضي الهندية دي وتعلن سيادة البرتغال عليه، علشان بعد كده نقدر نتوسع منها، وإما ان احنا ناخد البضائع دي من الهند بالقوة او ناخدها بأثمان بخسة. على الجانب الآخر البندقية بتبعت مبعوث لدولة المماليك بيقولوا لهم خلاص البرتغاليين وصلوا للهند وانتوا لازم تتحركوا. التحركات المطلوبة دي بتكون في اتجاهين، اتجاه منهم وهي ان البندقية بتقترح على دولة المماليك ان هي تخفض الجمارك الضخمة المفروضة على السلع. دلوقتي البرتغال هتاخد السلع دي وتبيعها في اوروبا، لازم السلع اللي جاية عن طريق التجارة مع المماليك تكون ارخص علشان نقدر نستمر في المنافسة، فخفضوا الضرائب والجمارك بتاعتكم دي شوية، والنقطة دي ما بيكونش فيها مشكلة. النقطة الثانية هي ان البندقية بتقترح على المماليك الاستعداد للحرب. بيقولوا لهم ان البرتغاليين مش رايحين هناك باهداف سلمية، البرتغاليين نواياهم تتضمن القضاء على التجارة بتاعتكم، وانتوا اكيد في الوقت ده شفتوا السفن بتاعتكم بتتعرض لهجمات وبتتعرض لمضايقات. الهدف الاساسي للبرتغاليين هو قطع الطريق التجاري ده تماما، وعلشان كده لازم المماليك يستعدوا بإنشاء أسطول قوي جدا في البحر الأحمر ومنطقة بحر العرب. الأسطول المملوكي الموجود في الوقت ده ما كانش يكفي للتصدي للبرتغال، وبالفعل بيبدأ المماليك في بناء أسطول بحري قوي بمساعدة البنادقة. الأسطول ده بيتم تجميعه وبناؤه على سواحل البحر الأحمر، وبعد الانتهاء من بنائه بينطلق الأسطول ده في الطريق إلى الهند للتصدي للبرتغاليين بناء على دعوة بيتلقاها السلطان المملوكي من سلطنة إسلامية هندية اسمها سلطنة الكوجرات. الأسطول ده بيتحرك في اتجاه الهند في شهر فبراير سنة 1508. في شهر مارس سنة 1508 بتدور معركة طاحنة ما بين الأسطول البحري المملوكي وما بين الأسطول البحري البرتغالي. المعركة دي اسمها معركة شاول. في المعركة دي الأسطول المملوكي بيقدر يحقق انتصار ضخم على الأسطول البرتغالي. الانتصار ده بيكون ضخم جدا لدرجة انه بيقتل فيه ابن فرانشيسكو دي ألميدا نفسه، اللي هو كان نائب الملك البرتغالي في منطقة الهند واللي كان مسؤول عن الحملة دي كلها. ولكن البرتغاليين ما كانوش مستعدين يستسلموا بالسهولة دي، لا، دي الفرخة اللي بتبيض ذهب. احنا مش هنسيب الهند لمجرد ان احنا اتهزمنا في معركة.
بالإضافة لكده فرانشيسكو دي ألميدا كان واخد الموضوع بشكل شخصي جدا. ابنه الوحيد اتقتل في المعركة مع المماليك، وبالتالي الراجل بيقرر ان هو لن ينسحب من الهند إلا بعد هزيمة المماليك والانتقام من قاتلي ابنه. مش مشكلة أي حاجة تانية، المهم ان انا اخد بطار ابني ده. وعلشان كده فرانشيسكو دي ألميدا بيبدأ يجهز الأسطول بتاعه استعدادا لمعركة ضخمة قادمة علشان يقدر ينتقم فيها من المماليك. وعلى الجانب الآخر المماليك بيحاولوا يدعموا موقفهم بالمزيد من الدعم من جهة البندقية وبالتحالف مع العثمانيين اللي كان يهمهم ان البرتغاليين ما يسيطروش على طرق التجارة لأسباب دينية متعلقة بالصراع ما بين العثمانيين وما بين أوروبا المسيحية بشكل عام، واعتبارا للتحالف ما بين العثمانيين المسلمين والمماليك المسلمين، لأنه في الوقت ده كانت العلاقة ما بين العثمانيين والمماليك علاقة جيدة. فمن ناحية احنا هنتحالف مع المماليك بسبب الاعتبارات الدينية دي، ومن ناحية تانية برضه لأنه سيطرة البرتغاليين على طرق التجارة كانت بتهدد طرق التجارة اللي كانت بتسيطر عليها أيام زمان الدولة البيزنطية، واللي في الوقت ده بقت خاضعة للسيطرة العثمانية. هنا العثمانيين كان من مصلحتهم أن تستمر طرق التجارة المعروفة في أن هي تغذي أوروبا بالبضائع. طرق التجارة دي اللي كانت بتمر عن طريق الدولة المملوكية أو عن طريق الممرات المائية الخاضعة للدولة العثمانية. وبعد سنة من معركة شاول في شهر فبراير سنة 1500 بتدور معركة جديدة ما بين الفريقين. المعركة دي المعروفة باسم معركة ديو. في معركة ديو البحرية الأطراف المتصارعة بتكون مملكة البرتغال من طرف، وعلى الجانب الآخر الدولة المملوكية مدعومة بقوات من الدولة العثمانية وقوات من سلطنة الكوجرات الإسلامية مع بعض الدعم من البندقية. المعركة اللي بتدور ما بين الفريقين المرة دي بتكون معركة فاصلة، وبالرغم من محاولة المماليك الاستعداد جيدا للمعركة دي إلا إنه بتحصل خلافات ما بين القادة بتاعتهم. الخلافات دي بتضعف الجانب المملوكي جدا. على الجانب الآخر فرانشيسكو دي ألميدا بيكون مجهز القوات بتاعته بشكل ممتاز، وبيكون متقدم للمعركة دي بهدف ضخم جدا وهو الانتقام. بينجح فرانشيسكو دي ألميدا في تحقيق الهدف بتاعه والانتقام لابنه، وبتنتصر البرتغال في معركة ديو البحرية. بالرغم من الفظائع اللي بيرتكبها فرانشيسكو دي ألميدا بعد نهاية المعركة دي، إلا إن ده ما بيكونش النتيجة الأبرز اللي ترتبت على المعركة. النتيجة الأبرز اللي ترتبت على معركة ديو البحرية هي فتح الطريق مش بس لسيطرة البرتغال على طرق التجارة العالمية بعد كده، ولكن كمان فتح الطريق للاستعمار الأوروبي لآسيا لمدة 400 سنة بعدها. معركة ديو البحرية وهزيمة المماليك فيها بتكون واحدة من الأحداث الفاصلة في تاريخ العالم، واللي غيرت وجه العالم لمدة 400 سنة بعدها. بالمناسبة بعد أقل من 10 سنين بس على هزيمة المماليك في معركة ديو البحرية بتنهار الدولة المملوكية تماما، وبيكون عامل أساسي في العوامل اللي أدت لانهيار الدولة المملوكية هي انهيار سيطرتها على طرق التجارة. عموما خلينا نسيب البرتغال والمسرح الدائر في آسيا ونرجع مرة تانية إلى كولومبوس. كولومبوس بيقوم بحملتين جداد إلى المناطق اللي هو اكتشفها. حملة منهم بتحصل في الفترة من 1498 لحد 1500، والحملة الثانية بتحصل في الفترة من 1502 ل 1504. طوال الفترات دي كولومبوس بيتوسع في المزيد من الاكتشافات، وبيوصل للمناطق المعروفة النهاردة باسم ترينداد ومنطقة هندوراس. ولكنه في النهاية بيظل طوال الفترة دي متخيل إن هو وصل إلى سواحل آسيا، وما بيكتشفش حقيقة إن هو اكتشف قارة كاملة جديدة أو عالم جديد. ولكن عموما في المرحلة دي بيبدأ نفوذ كولومبوس يضعف في البلاط الأسباني، من ناحية بسبب ظهور العديد من المنافسين. ناس كتير بيبدأوا يشوفوا إنه المكانة اللي واخدها كولومبوس دي مكانة كبيرة جدا، خاصة إنه أجنبي وإن الاكتشافات دي ممكن غيره يقوم بيها. من ناحية تانية بسبب انتشار الأخبار عن سوء معاملة كريستوفر كولومبوس للسكان الأصليين واستعباده الممنهج ليهم. احنا هنتكلم عن موضوع معاملة كولومبوس للسكان الأصليين بشيء من التفصيل في الفيديوهات الجاية، ولكن محصلة اللي حصل لكولومبوس بسبب الأخبار عن سوء معاملته ليهم وبسبب كونه أجنبي وظهور المنافسين ليه هي تراجع نفوذه في البلاط الأسباني. مع تراجع نفوذ كولومبوس في البلاط الأسباني، البلاط بيقرر أخيرا إرسال مسؤولين جدد علشان يكونوا مسؤولين عن المستعمرات والمناطق اللي تم اكتشافها حديثا.
طبعا دول اول ما بيوصلوا كولومبوس بيقول لهم انا نائب الملك هنا، بيقولوا له لا لا حضرتك ما عدتش نائب الملك، خلاص انت تم عزلك، اتفضل بقى يا حاج ارجع انت على اسبانيا. طيب خلاص سيبكم من نائب الملك، انا ليا 10% من ارباح اي تجاره مع المناطق دي بموجب اتفاق سانتا في. بيقولوا له لا مالكش اي ارباح. يا جماعه ده اتفاق ما بيني وما بين البلاط. بيقولوا له لا برضه مش هتاخد حاجه. كولومبوس بيرجع لاسبانيا وهناك بيعيش منبوذ لباقي حياته. بيموت كريستوفر كولومبوس يوم 20 مايو سنة 1506، وحتى بعد وفاته أسرته بتخوض معارك قضائية ضخمة جدا ضد البلاط الأسباني في محاولة منهم للحصول على أرباح التجارة بتاعته، ولكن في أغلب الأوقات المعارك القضائية دي ما بتوصلش لشيء. هنقف لحد هنا النهاردة إن شاء الله، والأسبوع الجاي هنكمل كلامنا علشان نتعرف على موقف باقي القوى الأوروبية من تقسيم العالم ما بين أسبانيا والبرتغال. كان فين الدول التانية دي؟ شكرا لحضراتكم، وإن شاء الله نكمل كلامنا الأسبوع اللي جاي.